السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، الفيديو الخاص بالكور سوتيان ا ديستونس ديال السيمستر 2. اليوم إن شاء الله غنبدا لكم ميكرو إيكونومي ديال السيمستر 2. هذا الإيبيزود الأول اللي غنبدا بأول شابتر اللي هو لي كومبورتمون دو بروديكتور. دونك بالنسبة لي كومبورتمون دو بروديكتور، أول حاجة غادي نعرفو هي شكون هو البروديكتور. دونك لو بروديكتور هو لونتربريز. لو بروديكتور كنعنو به لونتربريز، هو لونتربريز، او كنسموه سميه اخرى هو لا فيرم. كاين دي زيكزيرسيس اللي كيقول لك لا فيرم هي لونتربريز. دونك سي كوا لونتربريز ولا البروديكتور؟ البروديكتور ولا المنتج هو ان اجون كي كومبين، كنقولوا كي كومبين لي زانبوت اون اوتبوت. دونك هذا هو التعريف ديال البروديكتور. يعني واحد سي كوا لي زانبوت؟ لي زانبوت هما لي فاكتور دو برودكسيون، عوامل الانتاج، والاوتبوت هما لا كونتيتي برودوي. دونك البروديكتور هو واحد الاجون، واحد الانيتي ايكونوميك اللي كيدير لا ترانسفورماسيون ديال هاد لي فاكتور دو برودكسيون، كيدير واحد الكومبينيزون بيناتهم، واحد التوليفه بيناتهم، كيجمعهم باش يعطينا لي زاوتبوت. دونك l'input هما les facteurs de production. وبالنسبة للأوتبوت هي les quantités produites، يعني الإنتاج، الكمية المنتجة، les quantités produites. دونك هادشي اللي مهم. دونك غنشوفو دابا أول حاجة غنبداو بها هما les caractéristiques de producteur. Le producteur باش كيتميز، هذا البروديكتور اللي كنخدموا عليه في الميكرو ايكونومي. دونك اول كاركتيرستيك عند البروديكتور تنقول ان لو بروديكتور اي راسيونيل. هنا كنهضروا على البرانسيب ديال لا راسيوناليتي، يعني البروديكتور بحالو بحال لو كونسوماتور، توجور il cherche l'optimum، تيقلب ديما اقصى حاجه ممكنه. Donc كنقولوا le producteur est rationnel، c'est-à-dire que le producteur il cherche à maximiser البرودكسيون ديالو ولا يماكسيميزي لو بروفي ديالو، ولكن سو كونترانت ديكو، يعني كيقلب انه يوصل اقصى درجه ديال الربح ولا اقصى درجه ديال الانتاج ولا اقصى انتاج ممكن، ولكن غير بديك التكلفه اللي عنده. دونك الشيء اللي كنقولوا البروديكتور راسيونيل، يعني انه قبل ما يدير واحد لا ديسيزيون ضروري كيدير دي كالكيل، كيشوف الحاجه اللي كتصلح ليه والحاجه اللي ما كتصلحليش. دونك دوزيام كاركتيرستيك لو بروديكتور est bien informé. producteur est bien informé. يعني هنا كنتكلموا على ليبوتيز ديال لانفورماسيون بارفيت ولا لا ترونسبارونس، يعني ان لو بروديكتور كيعرف شنو واقع في لو مارشي، يعني كيعرف لو بري دو مارشي شحال وكينتج على حساب لو بري دو مارشي، كيعرف لي بوزوان دو كونسوماتور، شنو هما لي كونسوماتور لي برودوي اللي كيبغوا، كيعرف لي برودوي ديال لي كونكورون ديالو، يعني عارف لو مارشي مزيان وعارف كل حاجه عارفها. troisième caractéristique كنقولوا لو producteur suit un objectif unique. شنو هذا l'objectif unique؟ هو maximisation de profit. يعني ان البروديكتور عنده اوبجيكتيف واحد الهدف، هو انه يماكسيميزي لو بروفي. كاتريام كاركتيرستيك هو لو بروديكتور برودوي ان سول بيان، كينتج غير بيان واحد، يعني كينتج انتاج واحد. دونك هادو هما لي كاركتيرستيك دو بروديكتور اللي غنخدموا عليها في الميكرو ايكونومي ديال سيمستر 2. دابا غنهضروا على اول شابيتر اللي غنشوفوا هنايا بالنسبه لي كومبورتمون دو بروديكتور، شابيتر 1 اللي هو لا فونكسيون دو برودكسيون. هذا هو الشابيتر 1 اللي غنخدموا عليه، لا فونكسيون دو برودكسيون. شابيتر 1 اللي هو لا فونكسيون دو برودكسيون. Donc, c'est quoi la fonction de production?
Une fonction est une relation entre des variables. C'est ce que nous savons. Donc, التعريف ديالها la fonction de production est une relation entre les inputs, les facteurs de production et les outputs. Les facteurs de production et les outputs les هما la quantité produite. Donc هادو هما la fonction يعني واحد العلاقه اللي كتكون بين هاد العوامل ديال الانتاج لي فاكتور دو برودكسيون لي انبوت اللي كيستعملهم البروديكتور والكميه المنتجه وكنكتبوا بحال هكا Q égale F les L حيت عندنا دو facteurs de production, facteur capital K ou facteur travail L. Donc les facteurs de production les facteurs de production ou les outputs de production les هما كاين facteur travail L, facteur travail L هما هذوك les travailleurs ou les salariés وكاين facteur capital K, facteur capital هما les équipements, les machines, les usines هما هاد les facteurs capital. Donc d'abord la fonction de production هي واحد la relation entre les outputs و les outputs يعني شحال les inputs اللي كيستعمل البروديكتور باش يحصل على واحد الكميه ديال les outputs. Donc هنايا la fonction de production décrit quoi? Donc la fonction de production décrit tout ce qui est techniquement réalisable lorsque l'entreprise utilise efficacement ces facteurs de production. يعني ملي كتستعمل l'entreprise بواحد الطريقه efficace les facteurs de production ديالها كتحصل على لي كونتيتي. دونك هاد لي كونتيتي هما كيتسموا لي فونكسيون دو برودكسيون. دونك انا عندي لكم واحد الشكل باش تفهموا هادشي مزيان. ندير لكم واحد الشكل. دونك هنا غنديرو الاوتبوت ك quantité produite وهنا les facteurs de production L K les inputs هم بجوج هادو L K. donc la fonction de production دايره بحال هكذا. donc هذه هي la fonction de production كتكون دايره بحال هكا la fonction de production. donc la fonction de production décrit quoi? شنو كتوصف لينا؟ décrit ce qui est techniquement réalisable lorsque l'entreprise utilise efficacement ces facteurs de production. يعني par exemple l'entreprise استعملت هاد الكونتيتي ديال لي زانبوت. دونك هاد الكونتيتي يقدروا يحصلوا مثلا على هنا يقدروا مثلا نديروا واحد اللون مغاير باش يبان لكم مزيان. نقدروا مثلا نقولوا انها استعملت هاد الكميه ديال لي زانبوت لي فاكتور دو برودكت استعملت هادي. دونك راه ممكن انهم يحصلوا على هاد يقدروا يحصلوا مثلا على هاد الكميه ديال الاوتبوت ولكن هنا ما استعملوش بطريقه افيكاس لي فاكتور دو برودكسيون. ممكن انهم يحصلوا على هذه هي يجوا هنا سميتو ولكن الا استعملوا بطريقه افيكاس لي فاكتور دو برودكسيون استعملوا بواحد الطريقه اللي هي عقلانيه راسيونيل بواحد الطريقه افيكاس. دونك هنا غادي يحصلوا على هاد الكونتيتي هذه اللي هنا ها هي. Donc, هذه كتبين لنا ce qui est techniquement réalisable lorsque l'entreprise utilise efficacement ces facteurs de production. Donc, شنو ممكن نقولوا؟ ممكن نقولوا بأن la fonction de production exprime la quantité maximale que l'entreprise peut procurer lorsqu'il utilise efficacement ces facteurs de production. ولا عبارة أخرى نقدروا نقولوا بأن la fonction de production exprime la quantité maximale produite pour chaque niveau d'input. يعني la quantité maximale de la production pour chaque niveau d'input. donc هاد المساحة هذه كلها كتسمى l'ensemble de production. l'ensemble de production هذه كتسمى هذا الشيء اللي ملون بالخضر هذه كتسمى l'ensemble de production. donc هاد لا زون هذه كتسمى لا زون دو l'ensemble de production. يعني ان في هاد لا زون هذه لونتربريز ممكن انها تستعمل هاد لي كونتيتي دي زانبوت وتحصل على واحد لا برودكسيون
باغ اكزومبل هنا ما يمكنش، هذه كتمثل لا زون دو لونسومبل دو برودكسيون امبوسيبل، يعني لونتربريز امبوسيبل باش تحصل على هاد لي كونتيتي هادو دو برودكسيون. دابا غنهضروا على لوريزون ديال لاناليز ديال لا فونكسيون دو برودكسيون. بالنسبه للوريزون ديال لاناليز ديال لا فونكسيون دو برودكسيون، هنايا عندنا 4 اوريزون اللي كنخدموا بهم في الميكرو ايكونومي، 4 اوريزون. دونك لي زوريزون اللي عندنا، اول حاجه عندنا اللي هي عندنا 4 اوريزون. دونك عندنا الاولى هي ultra court terme، ابري عندنا court terme، وعندنا long terme، وعندنا ultra long terme. هادو هما لي 4 اوريزون اللي عندنا. باش كيتميز كل اوريزون؟ بالنسبه للكور تيرم ultra كور تيرم، لي دو فاكتور يعني et le cas les deux facteurs sont constants. les deux facteurs sont constants يعني كيبقاو ثابتين.